السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا خواتاتي في هذه الوصفة الجديدة اللي هي وصفة الكران الوهرانية. هذه الوصفة تجي بنينة بالبزاف وراني sûre اللي تجربها غادي تولي وصفة معتمدة عندها. الوصفة بالتدقيق غادي تصيبوها في اليوتيوب. الآن نمروا لطريقة التحضير. في إناء نديرو زوج كيسان تاع حمص مطحون spécial تاع كران ما يعادل 250 غرام، نزيدو عليهم زوج ملاعق صغيرة قهوة تاع ملح، نص ملعقة صغيرة تاع فلفل أسود، ملعقة صغيرة تاع كمون، ومن بعد نزيدو معاهم 6 كيسان ماء. نضربوا المكونات كاع مع بعض بال fouet، ومن بعد نزيدو معاهم 2 حبات بيض، ونزيدو تاني كاس تاع لاتاي زيت. نضربوا كاع المكونات ونوجدوا صينية ندهنوها بالزبده ونفرشوا تحتها قطع تاع فرماج. هذه المرحلة اختيارية. ومن بعد نكبوه الخليط وندخلوه للفرن يطيب. القطر تاع هذا ال moule 30 سنتيمتر. هذه هي النتيجة النهائية تاع هذه الوصفة، تجي بنينه بالبزاف وتجي طرية، ما تجيش فيها.